السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي في فيديو جديد من فيديوهات مطبخي، مطبخ الأيدي الناعمة. يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وسلامة وسعادة. عيد مبارك سعيد عليكم وعلى أحبابكم. بجد بجد أنا مبسوطة جدا جدا إني أنا دايما أتواصل معاكم إن شاء الله، ودايما نتواصل على الخير. حبيت اخد مشهد الصبح كده وصوت العصافير والمنظر الجميل دوا، واقول لكم كل سنه وانتم بالف خير دايما يا رب يا رب. اشوفكم كده في صحه وسلامه وسعاده، وربنا يحقق لكم كل اللي تتمنوه ان شاء الله. النهارده هنعمل هنشوي كباب ضاني. قبل كده شويت الريش الضاني معاكم، وحبيت كده ابدا منظر الصبح كده منظر جميل جدا جدا. تعالى اوريكم بقى صوت العصافير والمنظر الحلو ده. شايفين؟ حبيت ابتدي بداية مختلفة، مش من جوه المطبخ، وصوت الكروان يا رب تكونوا سامعينه. كل سنة وانتوا بألف خير. هنعمل ان شاء الله تتبيلة مميزة جدا جدا النهاردة، بجد هتعجبكم للكباب الضاني. دي انا معتمداها بصراحة من زمان، وطعمها مميز جدا جدا. المشهد اللي انتوا اللي جاي باذن الله انا عاملاه من بالليل، بس حبيت اصبح عليكم واقول لكم كل سنه وانتوا بالف خير يا حبايبي. وتعالوا مع بعض نشوف ان شاء الله التتبيله الجامده جدا بتاعه كباب الضاني. وان شاء الله ممكن هنعمل رز بسمتي كبسه او رز مبحر جنب الكباب الضاني. وان شاء الله باذن الله هنعمل برضو طحينه، والطحينه دي انا عاملاها برضو في البيت. ودي المرجيحه بتاعه رفروفه، حطها لها هنا. ماشي، وان شاء الله هنشوف التتبيله ونرجع نشوي مع بعض. وهنا برضو انا محضره الفحم بتاعي، وكل الفرش ده طبعا انا هشيله. اي حاجه بتقدم عندي في الشقه بطلعها هنا في الفرندا، عشان بيبقى بصراحه فيها كميه تراب وكده، فده بيحد من التراب شويه. فكل الفرش ده ان شاء الله هيتشال، علشان انتوا عارفين الفحم، وكمان الشرار بتاعه ما ينفعش يكون حواليه اي حاجة. فهشيل ان شاء الله كل الفرش ده. ويلا نشوف التتبيلة بتاعتنا مع بعض. وصباح الخير وعيد سعيد، وكل سنة وانتوا بألف خير. صلوا على نبينا واذكروا الله علشان نبدأ الفيديو بتاعنا مع بعض. دلوقتي هنبدأ إن شاء الله بإذن الله مع بعض مقاديرنا، وهنتبل الكباب الضاني. بجد تتبيلة معتمدة حلوة جدا جدا جدا، بتدي للحمة مذاق مش طبيعي، بيبقى حلو. والنسيرة بتاعت اللحمة كده بتبقى دايبة جدا جدا. بجد يعني ما شاء الله بتبقى طعم وريحة حلوة. ولازم لما تعملي حاجة مشوية بتخدميها، مش لحمة مشوية بس، أي حاجة لما تتبليها كويس بجد بيديها طعم ومذاق جميل جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا هنا 2 كيلو لحمة من الضاني، مغسولين بالملح والدقيق والخل كويس، ومشطوفين كويس. معايا هنا شوية من الزيت. معايا حوالي بصلتين كبار مفرومين. انت عايزه تتبليها بميه البصل بس براحتك، بس انا بحب اللحمه نفس التفل بتاع البصل يبقى فيها، بتديني مذاق بجد حلو قوي قوي. وتفرميه على قد ما تقدري، لان انا عايزه برضو العصاره مع التفل مع اللحمه، بيديني تيست عالي جدا في الشوي. ومعايا كمان البهارات بتاعتي، ملح وفلفل اسود وروز ماري. بجد الروز الماري ده بيديني، وده حاجه اساسيه في تتبيلات اللحوم والفراخ، مذاق حلو جدا ومميز قوي. معايا قرفه، معايا جنزبيل. طبعا الكميات دي بتحطي معلقه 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 بس، طبعا القرفه والجنزبيل بتحطي كميات بسيطه. معايا كاري وبهارات لحمه وبهارات شوي لو عندك، وزعتر محوج او زعتر
سادة، وبصل بودر، وكمان توم بودر، وبابريكا، والسبع بهارات، وجوز الطيب برضو بتديها طعم حلو جدا جدا. مجموعة البهارات دي يا جماعة يعني مش قادرة اقول لكم بتبقى عاملة ازاي والريحة عاملة ازاي. هنا معايا طماطميتين كبار كده مضروبين برضو بلحمهم. انتي عايزة تصفي الطماطم وتاخدي مية الطماطم براحتك، بس بجد الطعم بيبقى مختلف لما تحطي الطماطم كده بلحمها، مش المية بس، والبصل كمان بالتفل بتاعه بيديني طعم احلى بكتير. ويلا ان شاء الله نتبل اللحمة بتاعتنا مع بعض. هنا بسم الله الرحمن الرحيم هنزل بالبهارات بتاعتي بسم الله كده، وهبتدي افرك اللحمة. وكمان الملح بسم الله، وهبتدي ادخل البهارات بتاعتي كويس جدا جدا في اللحمة علشان تشرب منها. وطبعا دي حتة عظمية ما قدرتش اكسرها. هنزل بالبصل بسم الله، وهبتدي برضو ادعك اللحمة بتاعتي كويس قوي. وعلى فكرة احسن حاجة في التتبيلات لازم تخلي التتبيلة من بالليل في التلاجة، لان الطعم بجد بيختلف احسن مثلا ما تحطيها ساعة او 2. لا يعني بتحسي ان هي بتشرب كويس لما بتتساب يوم في التلاجة. يعني الريحة مش قادرة اوصف لكم عاملة ازاي. وهنا بنزل بالطماطم، وكمان لو عندك فلفل رومي مبشور لو حابة تحطي برضو بيديها طعم حلو كده. كمان نسيت اقول لكم ان انا معايا معلقتين من الخل بسم الله. هنا هحط شوية زيت علشان يديني لمعان للحمة وكمان تستوي كويس كده. بجد تتبيلة محترمة جدا جدا ومعتمدة عندي في المشويات، بتديني طعم مميز واكثر من رائع. وان شاء الله باذن الله تجربوها وتعجبكم، وخصوصا لما تبيتيها في التتبيلة دي. هنا خلاص انا اتأكدت ان التتبيلة كلها دخلت في اللحم كله. بجد الريحة مميزة جدا. هبتدي ان شاء الله باذن الله الفها. هجيب الاسترتش بتاعي بسم الله، وهبتدي الف الطبق بتاعي كويس. وهبيتها من بالليل في التلاجة ان شاء الله، ونرجع نشويها مع بعض. دلوقتي يا حبايبي ان شاء الله هنعمل طبق من الطحينه مع بعض. الطحينه دي انا عاملاها في البيت، ارجعوا لفيديو الطحينه بجد موفره وكمان حاجه نظيفه انتي عاملاها في بيتك. ببتدي اقلب الطحينه كده طبعا عشان الدقيق بيبقى موجود في القعر بسم الله. احط كميه من الطحينه مناسبه بسم الله. ومعايا كمان معايا كام فص من الثوم، معايا بهارات كمون وبصل بودر وتوم بودر وفلفل اسود، وكمان شوية ملح لو حابة برضو تضيفي بابريكا، ومعايا معلقتين من الخل. هبتدي بسم الله الرحمن الرحيم. هضيف الثوم كده صحيح لانه هو كده كده هيتفرم معايا. وهضيف بسم الله الرحمن الرحيم كله هحطه على بعضه بسم الله. وهحط كمان الخل بسم الله، وهضيف المية
وهبتدي اضرب كل ده مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا ضفت شوية من الكمون كمان وشوية من الفلفل الاسود. شايفين قوامها؟ شايفين؟ انتوا لو حابين تتقلوا اكتر من كده، ولسه هحطها كمان في التلاجة فهتتقل معايا اكتر. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله، في دقايق معدودة. شايفين؟ بقى عندي احلى طبق طحينة. شايفين القوام عامل ازاي؟ ولا بقى حطيت نزلت بالخل الاول، ولا مثلا ده الاول، ولا الميه الاول، لا، حطيت كله على بعضه وضربته بالهاند بلندر. وادي شايفين قوام الطحينه. عايزه مثلا تتقلي الطحينه تاني، ممكن تضيفي لها شويه من الخل. وكمان لو حابه تضيفي شبت بيديها طعم رائع، بس للاسف انا دلوقتي ما عنديش شبت. بيديها طعم بصراحه حلو جدا جدا جدا. ويلا نتابع الفيديو بتاعنا. وهنا حبايبي ان شاء الله هنعمل كبسه جنب الكباب الضاني المشوي. المقادير طبعا كلنا عارفينها، وانا عملتها قبل كده في القناه. معايا هنا بصل مفروم، ومعايا ليمون لومي، وكمان هنا معايا طماطم مبشوره، طماطميه كبيره كده مبشوره او مضروبه بلحمها كده في الكبه. معايا هنا كمان ملح، معايا زبيب، معايا البهارات بتاعتي عود من القرفه، ومعلقه كبسه او بهارات الكبسه معلقه كبيره، ومعايا حبهان وبصل بودر وثوم بودر وبابريكا، وكمان معايا بهارات لحمه، وكمان فلفل اسود وورق لورا. ويلا بينا نشوف ان شاء الله الكبسه هتتعمل ازاي. هنا بسم الله سخنت السمنه بتاعتي وهنزل بالبصل. هخليها تصفر شويه. هنا البصله بتاعتي صفرت، هنزل بالتوابل بتاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم، علشان تطلع الزيوت العطريه اللي فيها. بجد الريحه جباره جدا. وهنزل كمان بالليمون اللومي. الريحه بسم الله ما شاء الله حلوه جدا طبعا. واكون غاسله الرز كويس ومصفياه، علشان انا بحب الرز صافي خالص من الميه، وكمان مش بنقعه، بحطه على طول كده، هو مش محتاج اصلا للنقع. بحط الزبيب ياخد تشويحه مع البهارات، وممكن انت كمان تحطيه في الاخر خالص قبل الرز ما يستوي بشويه براحتك، بس انا بحب كده اشوحه مع التوابل شويه. وهنزل بسم الله الرحمن الرحيم ببشر الطماطم. وهسيب الخلطه دي 5 دقايق على النار تتسبك شويه، ونرجع ان شاء الله نضيف الرز مع بعض. خلاص الصلصه بتاعتي اتعملت شويه، اتسبكت شويه. وكمان لو عندك بشر جزر لو حابه تحطي مع الكبسه. وهنا هنزل بسم الله الرحمن الرحيم بالرز. انا بحب اشوحه مع البهارات والبصل والطماطم. بسم الله. او ممكن انتي تنزلي بالميه السخنه او الشوربه اللي عندك على طول، وبعد كده بتضيف الرز. بس انا بحب اشوحه كده مع التوابل. وهنا هحط شويه من الكركم والكاري على بعض علشان كمان اللون بتاعي. وهنزل بسم الله الرحمن الرحيم بالميه السخنه. بسم الله.
بنسويها زي الرز المصري بالظبط، بس هو بيحتاج شوية مية اكتر. وهعلي عليها النار، وبعد ما يغلي ان شاء الله باذن الله ويتشرب هوطي عليه النار، وان شاء الله نرجع نشوف اللحمه هنشويها ازاي. الرز بتاعي بسم الله ما شاء الله استوى وجميل جدا جدا جدا، شايفين الجمال يعني ما شاء الله ولا قوه الا بالله اهو. دلوقتي هنغرف ان شاء الله مع بعض. خلاص انا ولعت الفحم، وهبتدي ان شاء الله ارص على الشوايه اللحمه بتاعتي، وهبتدي بسم الله الرحمن الرحيم احط اللحمه كده، هخش من البصل والطماطم اللي فيها بسم الله. بسم الله. وهنا خلاص حبايبي انا رصيت اللحمه على النار، رصيت جزء، وان شاء الله باذن الله هرص في المره الجايه. قفلت ستاير علشان اقدر اصور لكم اللحمه اهي، يعني ما شاء الله، والريحه بجد حلوه جدا جدا جدا. وكده قلبتها على الوش التاني. قلبتها على الجنب التاني، بجد الريحة رهيبة جدا، التتبيلة اكتر من روعة بصراحة، واللون بتاعها خطير. انا مش انا مكبرة شوية الكاميرا، مش قادرة اقرب بالتليفون بس علشان الحرارة بتاعة الفحم. بس يا رب يكون الفيديو ان شاء الله عجبكم، وتستوي اللحمة ونغرف ونشوف ان شاء الله اللحمة المشوية والكبسة مع بعض. اللحمة بتاعتي قربت تستوي بجد، يعني حاجة كده روعة حلوة قوي. خلاص النهاردة الغدا بتاعي جاهز بجد ما شاء الله، التتبيلة روعة روعة روعة، وشايفين اللحمة الرز، يعني انا يعني معلش اللحمة سخنة جدا، يعني بسم الله ما شاء الله دايبة. وكمان عملت الطحينة البيتي الجميلة طعمها رائع، وكمان عملنا سلطة المشويات، والعصير بتاعي عصير برتقال. وكل سنة وانتم طيبين، وعيد فطر مبارك عليكم. ويا رب النهارده تكون الوجبه خفيفه، وكمان فيديو استمتعتوا بيه، واكون افدتكم ولو بجزء صغير جدا جدا ان شاء الله باذن الله تكون وصفه جميله وسهله بالنسبه لكم. وشكرا لكم حبايبي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.